前看齐， ها هو كريستياني 秦香莲的30 السلام عليكم. 朝凤。 اليوم اخوتي كنت جالس ما بيا ما عليا وانا نقول خليني نخرج شوية النقد الفني اللي فيا ونقيم ال youtubers. فلذلك اخوتي اليوم غادي نقيموا ال youtubers. فقبل ما نبداو ما تنساوش واحد ال like، comment، subscribe، ويلا نبداو. okay اخوتي، هيا كما كتشوفوا عندنا هنايا 12 youtuber، وعندنا هنايا التصنيفات كما كتشوفوا، عندنا اسطوري، عندنا كاين، عندنا نص نص، عندنا عيان، وعندنا المهم اخوتي هذا هما التقييمات، هما التصانيف اللي كاينين. وعندنا هنا اخوتي كما كتشوفوا ال youtubers، عندنا هيروشيما، نيوعثمان، زيكزاك، الطبيعة ربيعه، ملاقي، شديدي جيمر، الشخصية صحراوي، سلوقي، دراغانوف، علي عمر، ومودوكس كما كتشوفوا اخوتي. فالمهم اخوتي غادي نبداو باول واحد واللي هو هيروشيما. هيروشيما اخوتي ريد واحد الدقيقة نكتبوا هنايا هيروشيما. عرفت اخوتي كي كدير تكتبها هي هيروشيما، كاين هيروشيما سبيدي لنا هيروشيما، ها هو اخوتي هيروشيما. اخوتي غير الاساطير اللي كيعرفوا، ما كندويش اخوتي على هيروشيما، كندوي على هاد هيروشيما، ما كندويش على جمال، ما عرفتش اخوتي الفرق بيناتهم، ولكن المهم كندوي على هذا اخوتي. غير الاساطير اللي كيعرفوها اخوتي، من افضل ال youtubers ديال فري فاير فوقيتو كنهضر اخوتي كما كتشوفوا اخوتي. ولكن مؤخرا المشاهدات طاحوا له، كنشوفوا اخوتي افضل فيديو مشاهدات 4 ديال المليون و 300 قبل 5 سنين. كما عارفين اخوتي واش هي في 2020 تجيب 4 ديال المليون، راه الحماق اخوتي. فلذلك هيروشيما اخوتي لو كان نجيو نقيموه على اساس هذه شحال راه غادي يكون اسطوري، ولكن دابا نص نص محتوى يعني ماشي حتى تما. عندنا اخوتي نيو عثمان. نيو عثمان اخوتي هو اكثر واحد فرحت له بالشراكة، دري ظريف اخوتي والله الا دري كاين، مرة مرة كندخل عنده اللايفات، ولكن اخوتي مرة مرة كنزلق له في اللايفات. هو الصراحة ولد الناس ظريف كلشي، هو هذاك كيدير فعاليات ناضيين في ال live، ولكن مرة مرة كنزلق له شي حاجة في ال live، فلذلك غنحطوه كاين. لقاش اخوتي هاد الوقيته هو متميز بواحد ال content ديال الرقصات. دقيقة اخوتي نوريكم، ها هو اخوتي كما ال copyright، ها هو كما كتشوفوا اخوتي ال content ديالو، راه عنده واحد ال content اللي هربان، متميز اخوتي بانه كيقلد الرقصات، ويعني عنده داك الشيء هربان. فلذلك اخوتي حنايا حطيناه في كاين. راه اخوتي عندي واحد الويفي ديال لا اله الا الله، خصك ها هو اخوتي كما كتشوفوا ضرب الناس الحطه ديال ناروتو، والله الا اخوتي دري كاين، يعني عنده content هربان. وعندنا اخوتي هنايا الزيكزاك. الزيكزاك اخوتي كاين بزاف ديال الحوايج خصني نقولهم عليه. اول حاجة اخوتي علاش الزيكزاك ما دخلش للشراكة حاليا؟ اخوتي الزيكزاك راه من افضل ال youtubers ديال فري فاير، كيقدم محتوى هربان، عنده مشتركين هما هادوك. راه ما جاياش اخوتي مثلا تدخلي نتايا واحد كيدير فيديوهات على فيديوهات ديال وقف الشاشة باش تربح معنا 1000 جوهره وما تدخلش الزيكزاك اخوتي، راه ما يمكنش اخوتي. فلذلك الزيكزاك راه غنحطوه اسطوري في هاد الوقيته. الزيكزاك كيقدم واحد المحتوى هربان، كيدير كاع الجهد ديالو في اليوتيوب، ولكن اخوتي ما معاوناتوش القضية. دابا اخوتي غادي نجيو للطبيعة ربيعة. الطبيعة ربيعة اخوتي ما عرفتش واش هو المحتوى ديالها بالضبط، ما طلعت غير بالشخصية ديال انها عندها شخصية ديال الجدة. سمحوا لي اخوتي الراي ديالكم يقدر يكون مختلف على الراي ديالي، ولكن هذا هو الراي ديالي. اللي ما عجبوش الراي ديالي يمشي يضرب راسو مع حيط اخوتي. الراي ديالي هو اللي راه عندك اخوتي، راني غنزعق معاكم. المهم اخوتي كل واحد الراي ديالو كما قلت لكم، ولكن الطبيعة ربيعة مع احتراماتي الجدة ديالنا، ولكن غنحط كيف عيان عيان اخوتي، ال content qualité هابطة بزاف. وغنجيو دابا الملاقي. دقيقة اخوتي بغيت نوريكم واحد الحاجة ديال الملاقي. الملاقي ها هو اخوتي ملاقي، غادي ندخلوا اخوتي تبارك الله المشتركين كاينين. ولكن اخوتي واحد الحاجة، هو بوش تطلع بكلمه يا عمراك ولا ما نعرفش كيفاش هي. علاش اخوتي تقريبا في اي فيديو كيكون دايرها التحديث يا عمراك يا عمراك، عجله الخرده، فتحت جميع صناديق الحساب يا عمراك. المهم اخوتي الصراحة عنده محتوى زين، عنده caractère ديالو زينة، ولكن خصو يطور شي حوايج بزاف بحال المونتاج، الكاميرا، هذاك الشيء. ولكن اغلبية الناس بغاتو على قبل هذاك ال content، البساطة ديال ال content، ماشي 3 ديال les écrans غير الكاميرا ديال التليفون وقاضي غرض اخوتي. فلذلك غادي نحطوها اخوتي في كاين اخوتي وبزاف. عندنا اخوتي الشديدي جيمر. الشديدي جيمر كاع المغاربة كيعرفوها اخوتي، فلذلك ما عندناش غادي ندخلوا القناة ديالو، عنده content زين. ولكن اخوتي مؤخرا ولا كيدير افكار. افكار متكررة كما كنقولوا اخوتي، ما بقاش كيدير افكار متميزة ديالو، فلذلك كنحطوه نص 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 اخوتي، قهوة نص نص، راكم فاهم اخوتي. حامض والله الا حامض يعني. عندنا الشخصية والشخصية اخوتي اللي كنهضروا على اللعب وعلى اللايفات وعلى يعني الشغف ديال فري فاير غادي يكون كاين، ولكن هاد شحال ما دخلت يعني la chaîne ديالي في يوتيوب. خلينا نشوفو، اجي القناة الرسميه، 1,200,000. با تبارك الله اخوتي، ان شاء الله اخوتي حتى حنايا نوصلوا لواحد 1,300,000، راكم فاهمين. فوتو الشخصيه، 215 فيديو، voilà، 1,200,000. نشوفوا اشهر فيديو شحال جابلو قبل 4 سنين، راه من اقدم الناس هنايا. ويمكن اخوتي هذا الفيديو هو اللي هبط له، هو اللي خرجوا من الشراكه. ولكن اخوتي بالشراكة ولا بلا شراكه، راه الشخصية غادي يكون كما قلت لكم. فين مشى الشخصيه؟ ها هو الشخصية اخوتي، غادي يكون كاين. اخوتي غادي نجيو للصحراوي. الصحراوي اخوتي ما كاينين شي حوايج مزيان فيهم وشي حوايج ماشي مزيان. الفيديوهات اللي كيديرهم على اللعب كيكونوا مزيانين، ولكن حرق الاحداث الصراحة ما كيعجبونيش، فلذلك غنحطوه نص نص. عندنا اخوتي هنايا، نريدو اخوتي نوضو دقيقه. خويا مليكوس، وشو المحتوى ديالك؟ دخلنا عليك بالله، وشو المحتوى ديالك من غير انك تقول لنا انك مطور غادي تقلع لنا السيرفرات في كسميتو في السيرفر المغربي؟ ما عرفتش، خلينا، شكون انت؟ شكون انت؟ راه قاري هنا وما قالتهاش هادي. نضرب حبك بهاد الخرعه هادي، نصدق مفلق شي واحد هنايا. خوتي ماليكوس، ريدو دقيقه، ماليكوس خصنا نديرو له واحد التقييم جديد. هاد التقييم اخوتي خاص بماليكوس سلوغي. ها هو اخوتي ماليكوس هنايا، واللي بغى يدوي يدوي، اللي دوا ياكل الدواء. اخوتي متالي ماليكوس يستاهل هاد المرتبة اخوتي. هادي شي حاجه، لو كانت شي حاجة قلا نحطو هنايا كاع قدام les applications، يبقى تما يدخل لهم اللي في بلاصة ما ندخل انا. ماليكوس اخوتي راه من اسوء مقدمي المحتوى صراحه، ما عرفتش. دقيقة دقيقة اخوتي، غادي نديروا واحد الحاجه. هل ماليكوس مطور في فري فاير؟ يلا فيس الذكاء الاصطناعي، اتقل ذكاء اصطناعي اخوتي هو ChatGPT. اللي كان كاين اخوتي ChatGPT ولا راه معاوننا. لا، المطور ماليكوس ليس مطورا رسميا في لعبة فري فاير، هو شخص يعرف على وسائل التواصل الاجتماعي، خاصة على اليوتيوب، حيث يقدم محتوى متعلق بلعبة فري فاير، إلا أنه لا يمتلك أي علاقة رسمية بشراكة غارينا أو فريق تطوير غارينا. تعاود تقول لي انت يا مطور، راه غنفلق حبك بهذا الكاس ديال اتاي، غنضربك اصاحبي. المهم اخوتي، كما قلنا لكم، مطور ماليكوس سلوغي سلوغي. دابا اخوتي غنفوتو لدراغانوف. دراغانوف اخوتي محتوى نقي، هربان، كيعطينا تسريبات، كيعطينا هذاك الشيء كاين، غادي نديروه في كاين. عندنا علي عمر اخوتي. علي عمر راه بزاف غادي يقول لك علي عمر ما عنده شي حاجه، ولكن اخوتي علي عمر واخا خرج من الشراكة كيدير مسابقات، كيدير فعاليات، باش تدخل عنده الكيك تزها، متجر هربان هي هذيك. اخوتي غنحطو اسطوري. عندنا اخوتي اخر واحد هو افضل واحد بالنسبة لي اخوتي، افضل واحد في ال content ديال فري فاير حاليا في المغرب، ما كاينش كيف اخوتي، مودوكس. بزاف منكم غادي يقول لك لا، مودوكس ديال الدراري الصغار. راه خوتي اصلا فري فاير كامل راه ديال ما بين عندك ما بين 10 سنين حتى 19 عام، فهمت اخويا؟ يعني مودوكس اخوتي راه عنده محتوى هربان نقي، ما كيسبش، كيدير هذاك الشيء هربان، ولكن مرة مرة اخوتي كيهرب له الفريخ، فلذلك غادي نحطوها اخوتي في اسطوري. كما كتشوفوا اخوتي، عندنا ثلاثة اسطوري، اربعة كاين، وعندنا اخوتي مسكين غير هذا اللي جالس، غير هذا السلوقي هنايا. ومرة اخرى تقول لي راك مطور، راك عارفني واش غادي ندير لك. المهم اخوتي، هذا كان هو الفيديو ديالنا. الى عجبك ما تنساش واحد like، comment، subscribe. Peace.